جاب لي صحابو اللي تيجي تيتيمارس معايا وتيتعداو عليا كاملين من القدام. كنت انا مازال بنت certificat درتها مؤخرا قبل ما يطرى لي هذا المشكل، مازال بنت كيف ما ولدتني الام ديالي. كل نهار تيجي 20 واحد في الليلة وتيديروا لي القرقوبي باش نبقاش عاقلة. من تنفيق تلقى حدا راسي جناوي وتلقى حدا راسي شي واحد. من تنفيق شحال من واحد تيجي تيتعدى عليا. شدوني 20 يوم. 20 يوم هما حاسيني وتيضربوني وما خلاونيش نخرج، وما تلقاش كيفاش ندير نخرج، وتليفوني داوه ليا. ومن قلت لهم انا الام ديالي غتبقى دير عليا، قالوا لي حنا ماشي سوقنا وتيضربوا فيا. واحد عنده 24 عام والاخر عنده بحال ما هكاك تقول شي 21، كل واحد l'âge ديالو. انا مبقيتش اللي عاقلة عليهم ولا عقلت على السميات ديالهم، راني عقلت عليهم واللي ما عقلتش عليهم راني ما عرفت حتى شي واحد فيهم، حيت كانوا بزاف، ماشي واحد ولا جوج ولا ثلاثة، فهمتي؟ انا حيت كانوا ماشي غير واحد، تيجيو كاملين صحة بالضرب، يعني تعداو عليا بمعنى الكلمة بزاف، تعداو عليا بزاف. لا تيدخل واحد تيجي واحد، كل واحد تيصيفط اللي كمل معايا تيغوت الاخر في التليفون ويجيو، يعني ماشي غير واحد. يعني انا من كنت باقا بنت، يعني من يعني لاح في الماء ديالو ولا عندي الميكرو في الوالدة ديالي، عندي الميكرو. قالت لي الطبيبة ملي مشيت عندها قالت لي يقدر هادشي يكون عندك المرض الخايب في الوالدة، يعني ماشي واحد ولا جوج، اكثر من واحد ولا جوج في النهار، على القليلة في النهار يكون 20 في النهار من واحد. قلت اللي تيجي انا ما عرفتش اللي تيجي، تنغوت ما كاينش اللي تيفك، ما كاينش غير كاين حداك غير تير، ما كاين حتى شي واحد اللي تيجي يفكك، حتى شي واحد ما غيقدر. هو شحال من دريه انا ما تنعرفوش. انايا جات عندي الدريه اللي مخسره مؤخرا، جات عندي الدار قالت لي اختي راه انا بقاو شاديني، قالوا لي غتوصلي السن ديال الكاغط، ومن وصلت السن ديال الكاغط جراو عليها. واحد فيهم جاي غير مسخر، جاب السخره وهو اللي قدر يطلب. شو قلت لها انت اخويا راك عندك خواتاتك وعندك حتى الام ديالك اخويا، راه انا تعداو ليا شنو قلت ليه خويا صوني لي على دارنا، صونيت على الام ديالي، حافظه نمرة الام ديالي، صونيت عليها، جات الام ديالي تم جاو. من جات من سميتو لا غد ليه الدري قال لي اختي غندير معاك محاولة، اختي غدا غنشوف كيفاش ندير، غنتسلت وغنهربك اختي، غدا بحال ما هاد الوقت غنجي نخرجك غنهربك، ما تجبديش اليوم انا اللي هربتك. دي صافي اخويا ماشي مشكل. من صافي من هربني الدري، جات عندي جداتي وجات داتني الطبيب، لقاتني كاملة حال شي دناياش والطب الشرعي وداك كيف جات كاملة عامرة الدم. من مشيت معاها الطب الشرعي قالت ليها محاولة اغتصاب، ومن قلباتني مزيان وتصاور وصيفطت لل dossier الوكيل الملك، مجروحة 4 الجرحات من القدام. قدمت شكاية الأولى، يعني حتى شي واحد ما تشد فيهم، من قدمت شكاية حتى شي حد ما تشد فيهم. ايوا حزت امر الله. قدمتي الشكاية؟ قدمت شكاية في الولاية، في الولاية قدمت شكاية في الولاية نهار العيد، نهار العيد، العيد الاخر، هاد العيد الصغير، جوج المرات نفسهم، نفسهم وبقاو حالفين. الاولى امتى؟ الاولى كانت نهار العيد الكبير، الاولى تحلف عليا وقال النهار الاول داني يعني طيبني، عاود جداني وقال لي لا déclarer شي bien خسر لك وجهك. عاودتي درتي déclaration اخرى؟ الاخرى هي هادي فاش غن déclarer، قال لي غنخسرك من وجهك، لا déclarer شي bien غنخسرك من وجهك. عرفت شوف وجهه كل شيء، تيقولوا لي راه هربان من دارهم حيت تيقلبوا عليه البوليس. تيضربوني، ما يعني تيقرقبوني باش مبقاش عاقله. الضرب اللي تيجي تيبغي يمارس معاك تيضربني بجرويه، بالمقده ديال الجرويه، يعني تيمارس معاك الصحه. لا، ما كواونيش بالكارو، كانوا غير تيضربوني وهازين عليا الجناوه. الا ما درتيش هكا نخسروا لك وجهك، نديروا لك بحال ما هكا صحة. تيشدوني صحة بالضرب، تنبقى نبكي، تنطلب فيهم، تيوريوني فيديوهات وتيبقاو يضربوا فيا باش نغسل ما والو. بقيت هكاك، باقي دابا تتخرج مني الريحة وداك الماء وداك الشيء تيخرج مني، والدم داك الشيء بالدم. جاتني شهر، جاتني 5 ايام، ومن بعد ما بقاش جاتني شهرين تسالت مني les règles، ومن سميتو الدم ما بقاش جاتني شهرين. حملتي؟ لا، ما حملش ما والو، ما بقاش جاتني الدم شهرين، ودابا يلاه جاتني، فاتني بشي 10 ايام بحال ما هكاك باش سالات. الوالدة ديالي ولات عندي الميكروب، قالت لي الطبيبة عندك المرض الخايب، سيري ديري لي التحاليل، ديري لي جوج تحاليل باش نتاكدوا من هذا المرض اللي ولا فيك، عندك الميكروب في الوالده. قالت لي عندي ماما مريضه بمرض عقلي، اخ عندي مشدود، وعندي غير جداتي اللي مربياني هي اللي عندي، ما عندي حتى شي واحد. كنت نقرا وخرجت من القراية ودرت كوافوره، ما كملتش منها، ما كملت صنعتي، ما كملتهاش، وليت مريضة، ما بقيتش كيف كنت انايا. كنت باش نخرج من دارنا، كنت بزاف د الحوايج، يعني دابا وليت نفسيتي مرضات بزاف، يعني ما بقيتش كيف كنت، يعني اللي ما بقيتش كيف كنت، ولات النفسية ديالي مريضة بزاف. شاده غير الفراش. انا فراش وما تندوي مع حتى شي واحد وما تناكلش النعمة، بعض المرات ما ناكلهاش. بغيت سيدنا الله ينصرو والسي حموشي، وبغيتهم يشوفوني الله يجازيهم بخير. بغيت سيدنا ياخذ لي الحق ديالي والمجرى ديالها. حقروني وظلموني بزاف، وانا غير يتيمة وخدوا لي شرفي حيت ما عندي حتى شي واحد. الله ياخذ فيهم الحق، وبغيت الله ياخذ المجرى ديالي. سيدنا تنطالب بحقي، يا ربي تاخذ لي الحق ديالي. شحال من مرة كنت باغا نقتل راسي باش هادشي اللي كان واقع لي، شحال من مرة كنت نبغي نقتل راسي، قلت اللهم نموت ولا نبقى عايشه. وما بسببهم كانوا غيضيعوا لي مستقبلي وحرموني من بزاف د الحوايج بسببهم. الله ياخذ فيهم الحق. تنطلب من سيدنا يشوفني ويشوف من حالي. انا ما عندي حتى شي واحد من غير جداتي، وما عندي لا ام لا اب، ما عندي حتى شي واحد اللي يشوف من حالي واللي يرفق فيا واللي يشوفني. هربت وجات. شحال شدها المرة الاولى؟ شدها سيمانه طيبها وجات، وشديتها لل commissariat ديال العمالة سيمانه، وانا نقلب وندي تصاور، نقلب وندور تما ندور. ولا مني مشات قيدت بيهم، جاو خواتاتو تيعاورطو نمشيو شي باش ما كان، ما غادي ناديكم والو. منين بقات بنتي صحيحه، انا مباركة اللي بقات لي صحيحه، ما ومخطوبه على تقليدي بنيتي، انا المقلدي بها، خاطبنها الناس، خاطبنها وناس مزيانين، وعمرها ما خرجت معاه. ويصيفط لها دايما، يصيفط ليها 7000 ريال ولا 10,000، يقول لها هاكي، يقول لهم ما خدتوش هاكي دير لبنتك.